الاسم خويا حبقي رضا، خويا كندير التجاره. عندي مشكل مع واحد البنكه، حال عندهم ال compte دابا 5 سنين ولا 6 سنين تقريبا. هاد la banque اخويا ما عمر ما كان فيها الحمد لله المشكل. كنتعامل معاهم، كنحط لهم في فلوسي، ما عمر كان المشكل. واحد النهار كنتفاجئ لاول مرة في حياتي كنرجع لي واحد ال chèque impayé. ما عمر في حياتي ما رجع لي شي شيك وانايا مفيرسي فلوس. هاد الفلوس اللي كيكونوا عندي في ال compte ما كيكونوش ديالي 100%. حاط تقريبا 170 مليون، 170 مليون بالضبط. هاد 170 مليون ما كايناش، ما لقيتهاش. ماشي ديالك؟ ماشي ديالي انا، الفلوس ديال الناس. ما هي ماشي يعني انا في طبيعة التجارة ديالي كنحط الفلوس باش كنكوفري بها شيكات. كنحط فلوس في ال compte باش كيدخلوا الشيكات ديال الناس، الناس كيتخلصوا. alors كنتفاجئ بان الشيك الاولاني كيرجع ليا impayé لاول مرة في حياتي، عمر رجع ليا. مشيت التجأت la banque باش كيعيط عليا client كيقول لي راه الشيك رجع لك impayé. شنو درت انا؟ مشيت la banque. لاول مره البنكه لقيتها ساده ذاك النهار اللي رجع ليا فيها ال chèque impayé. كان بيوم اثنين، كان واحد اثنين. قال لك حكا راه كاينه كورونا. مشينا باش نشوفوا واش كاينه كورونا. سدوا الاثنين، سدوا الثلاث، سدوا الاربع. هما راه ماشي كورونا، هما راه المدير اللي حاطين في l'agence شفرني وشفر ربعه ديال الناس اخرين. كيفاش الطريقه ما يمكنش تصورها. دارك انت دخلتي l'agence وجبدتي الفلوس، درتي بحال قلتي un retrait chèque guichet. دارني جيت بحال دابا مع 9 ديال الصباح ونص، 9 ونص، جبدت 50 مليون. انت سمعني، جبدت 50 مليون الاولى مع 9، وجبدت 50 مليون الثانية مع 12، وجبدت ال 50 مليون الثانية مع شي ثلاثه الخمسينات، جبدهم لي في نهار واحد. انا اللي بغيت نفهم حاجة وحده، كيفاش هذا السيد قدر يدير هاد des retraits من ال compte ديالي؟ normalement الناس ملي كيبغيو يديروا un retrait من ال compte كيتعلم le régional، ال directeur régional كيتعمل، وخاص يجي ال directeur الكبير، حيت montant كبير، 1 مليون 5 هذيك راه خاص ضروري يتعلموا ناس كبار و montant كبير. يعني هاد الناس هادو متفقين بعضياتهم. اللي خلاني انني نتاكد انهم متفقين مع بعضياتهم هو هاد التماطل، انهم كلهم كيدرقوا على بعضياتهم. ماشي عادي. دارني دابا هما كنقول لهم جبدوا لي غير هاد الوراق ديال هاد الخمسينات اللي انا كتقولوا انني جيت خديتهم. ما كيهضروش معاك وما كاينش les justifs، ما كاين والو، ما كيهضروش معاك الناس. قلت لهم جبدوا الكاميرا ووريوني انا دخلت la banque خديت جبدت هاد 150 مليون. الفلوس الاخرى 20 مليون الثانية صيفطتها مع الاخ ديالي باش يفيرسيها في ال compte. شدوا من عنده الفلوس وما فيرساوهاش، ما كايناش في ال système. ولا رجعتوا للكاميرا غادا تبان لكم 20 مليون محطوطة في ال guichet. جا حطها خويا وحسبها معاه هذا الدري اللي في ال guichet والمديرين ديال ديك l'agence. والغريب في الاطوار كاملة هو انهم شدوا كاع دوك الموظفين ديال هذيك l'agence، بدلوهم باش ما بقيتيش تلقى مع من تهضر. ملي كتمشي عندهم كيقول لك كنتسناو l'inspection يردوا علينا ونقول لك شنو كاين، حنا راه غير agence. مشيت لل siège، حنا وصلنا لل siège كبير، عندي ورقاتي، عندي les relevés bancaires ديالي، وكنطلب منهم يرجعوا لي فلوسي. انا راه ما كنطلبش شي حاجة اخرى، راه بغيت غير ديالي. ديالي كان محطوط في الامان. دابا انت بيني وبينك واش كاين امن من la banque؟ ما كاينش امان من la banque. واخويا راه حتى البنكه راه ما بقاتش امان. باش نهضر مع الناس كاملين وكنهضر مع الشعب كامل، راه la banque راه ما بقاتش امان. ما تبقاوش تحطوا فلوسكم في البنكه. ما عرف كنحط ديما هاد المبالغ، راه ماشي اول مره، راه ديما كنحط هاد المبالغ، كنحطهم باش كيدخلوا الشيكات ديال الناس كيتخلصوا. عندي كلشي، راه رجعت لل relevé bancaire، ال mouvement ديال ال compte عندي. انا راه parmi les meilleurs clients اللي كاينين عندهم. الله يرحم الوالدين، حيت التجارة ديالي كتستعمل مبالغ كبيره. ما بقاتش امان البنكه، ما بقاتش امان. باش نجيك من شوف باش نهضروا، ما بقاتش عندي الثقة. وكنطلب من الناس كاملين قسما بالله العظيم، ومشاو لكم فلوسكم ما يرجعوا لكم، ولا ردوهم لكم غير ردوهم لكم على خاطرهم. تبع المسطره القانونيه. كيهضر معاك ملي كنتشاور مع الناس، اش كيقول لك؟ اش كيقول لك؟ تاخذ فلوسك على عام، اش كيقول لك على 6 شهور، اش كيقول لك على 7 شهور. وانا كنبيع ونشري، عندي مشاكل. الحمد لله الناس كيعرفوني معقول، الناس صابره معايا، ولكن شحال قد الناس تبقى صابره معايا؟ كنتسنى باش هاد البنكه ترد لي فلوسي. الناس عندهم شيكات ديالي غيدفعوهم ليا. هاد البنكه راه باغي يصيفطوني للحبس. راه هادشي علاش انايا نط كنهضر. راه فلوسك ديالك. وديال الناس. وديالك وديال الناس. يعني انسان حاط فلوسه في البنكه، غدا بعد غدا ما كيلقاهمش، صافي خصو يهبط الحبس. هادشي دابا كيقول لك سير الحبس، هاد الناس بغاو يصيفطوك الحبس. وصلنا كنمشي لل siège كبير ديالهم، هاد la banque كنمشي لل siège كبير ديالهم، داروا معنا الموعد الاول. هادشي راه من شهر 11 ديال العام اللي فات 2020، من 11 2020 اليوم هذا حنا كنهضروا، حنا في شهر 4 لدابا، دابا 6 شهور. في 170 مليون كانت في ال compte، ما بقاتش، 6 شهور وهي ما كايناش في ال compte ديالي. وشنو هي الواعره؟ ان دخلوا واحد الشيكات. دابا هذا هو انا دابا انا غادي معاك étape par étape. وصلنا لل siège، قال لك كنتسناو ال siège، سير سير لل siège. مشيت لل siège، بغيت نطلع عندهم نهضر معاهم، قال لك خاصك دير محامي، حيت انا في الاول بغيت نحل هاد المشاكل à l'amiable، انا ما عنديش مع ديال المشاكل والشوهه. مشينا لل siège، كيقول لك كنتسناو l'inspection، راه الناس خدامين، الناس راه ما زاكينش. مشيت الشهر الاول، الشهر الثاني، دابا كنتفاجئ هاد le lundi اللي فات كانوا داروا معايا بان قال لك غيديروا معايا réunion انا والمحاميه ديالي. قال لك حنا و l'assurance وال directeur، غادي غنبرك انا والمحاميه ديالي و l'assurance وال directeur. داروا معنا هاد le lundi اللي فات. ملي مشينا هاد le lundi اللي فات، لقينا معطين تعليمات ما بغاوش يستقبلوا حتى شي واحد، دايرين السبب كورونا. هاد الناس دايرين السبب كورونا. دابا راه ولات طريقه سهلة باش تنصب على الناس هي كورونا. السبه الوحيدة اللي كاينه، اللي كيدير معاك كورونا وهما كيتهرب منك. انا اللي بغيت نعرف حاجة وحده، هاد الموظفين اللي ساهموا بالشفره ديال، فينا هما؟ فين درتوهم؟ فين خبيتوهم؟ جبدوهم، جيبوهم. هذاك اللي هز ال 20 مليون وما حطاش في la caisse، فينا هو؟ واللي دار retrait 150 مليون، فينا هو؟ هادشي راه داروا ليا في نهار واحد وعزلوا الوقيته. باش تكون فاهم، كانت بخميس، داروا الكارثة بالخميس، كانت الجمعة كان férié، الجمعة والسبت والحد. le lundi صبحوا كيقولوا كورونا، كيربحوا الوقت. الاثنين، الثلاث، الاربعاء، ما حلوا حتى الخميس الاخر، يعني خداو une semaine باش يقادوا امورهم. لا، دابا le jour فيه دار فيه الكارثه. انا المشكل امتى بان؟ بان le lundi، ما كاين والو. والمشكل الكبير هو ان l'application هذا اللي دار هاد الشيء كامل، l'application باش ندخل انا ن vérifier، خربقوا لي l'identifiant ديالي ولا مع ال mot de passe. كندخل l'application ما كتدخلش ليا باش ن vérifier واش فلوسي à distance. هذاك ال week-end كامل قلت انا حتى نهار الاثنين ونمشي نشوف مع ال directeur على قبل باش ناخذ l'identifiant. إذ كنلقى ذاك ال directeur هربان، ما كاينش الى يومنا هذا، غابر السيد، ما كاينش، لا يوجد. ضرر كبير، ماشي ضرر صغير، ضرر كبير. الضرر كبير هو انني لاول مرة وليت كنشوف راسي بحال وليت نصاب. ال clients ديالي اولا، les clients ديالي اللي كنتعامل معاهم، الناس اللي كنتعامل معاهم بالسيوله، ما بقاوش كيتيقوا فيا، حيت ولا التماطل. راه 6 شهور، 6 شهور، وانا تاجر، في التجارة عندنا النهار بنهارو. ما عنديش ال moral، الخدمه، ال moral في خدمتي ما بقاش. وليت انايا خدام ومخي مع فلوسي. client كيجي كيهضر معايا في محلي، ما عنديش المخ، انا واقف قدامه mais مخي ما كاينش. كنطلب اول حاجة يرجعوا لي فلوسي، ثاني حاجة الناس تبعد من la banque، اللي عنده شي فلوس نرجعوا داكشي القديم، يديرهم في المخده. اسمع، المخده، اللهم يباتوا تحت منك شي تلات داهم لك الشفاره، ماشي مشكل. اما باش تشفرك بنكه، يعني هذه راه كتسمى خيانة الامانه. اللي عنده شي حاجة يحطها تحت منه ولا يدير الزليجه، غنرجعوا ليا مات الزليجه، هادشي اللي كاين. اما البنكه راه ما بقاتش امان.